مشکلات کے آسان حاجت و چاہت کے قبول کرے نا. اللہ مرکز تحریک ختم نبوت کرامت یا العلوم مدرسہ کے قبول فرماؤ اوتی جی چھتروں کے عالم تقی حجیب قبول کرے گا مبلک قبول کرو ختم ربوت اندولن شہنک حسیب قبول کرو مبلی کو دائی حسیب قبول کرو اخلاص بھرپور کرے دعو এলমে নূর পায়দা করে দাও আল্লাহ আল্লাহর কেবলা আব্বা ব্লাকে আজুর নাজিম দান করো যারা এই প্রতিষ্ঠানের জন্য করে গিয়েছে। আল্লাহ তাদের কবরসমূহ সমূহ দুইটাকে বেহস্তের নূর দিয়ে ভরপুর করে দাও প্রতিষ্ঠা লগ্ন থেকে আজ অবদি তোমার যত বান্দা ধন দিয়ে মন দিয়ে এই মাদ্রাসাকে সহযোগিতা করেছে সকলকে কবুল ফর্মা

اللهم حبب الينا الايمان والقران زينهما في قلوبنا وكره الينا الشرك والكفر والاسيان يا هنان يا منان ويا منزل القران اللهم اكسل حوبتنا بماء البرد والثلج اللهم باعد بيننا وبين خطايانا كما باعدت بين المشرق والمغرب اللهم ثبت اقدامنا على دينك وصرف قلوبنا الى طاعتك يا مقلب القلوب يا مقلب القلوب يا مقلب القلوب اللهم إنا نسألك العافية اللهم إنا نسألك تمام العافية اللهم إنا نسألك دوام العافية اللهم إنا نسألك السلامة من كل بلية الدنيا والآخرة اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك اللهم إنا نسألك العافية اللهم إنا نسألك الصحة والفراغ اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك اللهم إنا نسألك الخاتمة بالخير حسبي الله لديني حسبي الله لما همني حسبي الله عند الميزان حسبي الله عند الصراط حسبي الله عند الموت حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين وافتح لنا فإنك خير الفاتحين واغفر لنا فإنك خير الغافلين وارحمنا فإنك خير الراحمين وارزقنا فإنك خير الرازقين واحفظنا فإنك خير الحافظين وهب لنا من لدنك ريحا طيبة كما هي في علمك وانشرها علينا من خزائن رحمتك واحملنا بها حمل الكرامة والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا وكلنا صاحبا في سفرنا وخليفه في اهلنا وطمس على وجوه اعدائنا وطمس على وجوه اعدائنا وطمس على وجوه اعدائنا وامسخهم على مكانتهم وامسخهم على مكانتهم وامسخهم على مكانتهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاصق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم حرق قلوبنا بنار يشكك وبنار يشك حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ارزقنا شفاعة سيد المرسلين نبينا نبي الأنبياء محمد صلى الله عليه وسلم رسول رب العالمين اللهم لا تزق قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وافرنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم انا نتوسل اليك بوسيله حبيبك المحترم نبيك الخاتم سيدنا وسيد الابرار نبينا نبي الانبياء محمد بن عبد الله نبي الله رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي اكملت به قصر النبوه وحكمت ان لا نبي بعده وأعلنت في القرآن بالبرهان أن محمدا صلى الله عليه وسلم خاتم النبيين المرسلين قبل خمس عشرة مئات سنة وصلى الله تعالى على خير خلقه نبينا محمد النور الله وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين <applause> مهمان ربوشي ربين